عايز بس حاضر. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وأخرجت الأرض وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك حاضر حاضر. الله يكرمك يا رب. حل شوية، حل الصوت شوية. حاضر حاضر. الله يبارك فيك. بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم
حاضر. حد هيختم تاني يجي يختم. بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش معلش بقى الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم لإيلاف